Hello guys، معايا مسيو الشكرانيست، ça va؟ سي سعد. واش مزيان؟ اهلا وسهلا، كي داير؟ قال لي الساطا توجد شي حاجة اللي هربانه. لا، ان شاء الله. من غير ال coaching. دابا ال coaching، نشرحوا واحد les points باش يفهموهم الناس. ال coaching، شنو هو ال coaching؟ هو واحد الخصائص، واحد المعيق كاين عند اي واحد مبتدئ او متوسط باش يوصل لواحد next level. مثلا ملي كنت انا باجي درت بزاف les défauts وبقيت نتكوتشا مع ناس حتى الحمد لله وليت maîtrisé المجال ديال ال e-commerce. اللي بغيت نوصل لك دابا انا، اللي بغيت نوصل لك هو ان ال coaching راه ماشي هو بهذاك الشيء تيتسحب الناس formation، ماشي formation. ال coaching هو chaque personne عنده معيق، سواء في ال marketing، سواء في ال mindset، سواء خصو personnaliser، يعني تشخص الوضعية ديالو. ملي تنشخصوا ليه الوضعية ديالو عاد تنعرفوا كيفاش نخدموا معاه. هذا ال coaching اللي تنجهزو اخي سعد.